القوات المسلحة اليمنية مستمرة في تطوير قدراتها العسكرية لتعزيز دورها الجهادي لإسناد المقاومة الفلسطينية عسكريا وللدفاع عن اليمن العزيز في مواجهة العدوان الأمريكي البريطاني. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة MSC سارافي الإسرائيلية في البحر العربي، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله.